101 سنة واسم النجم الساحلي مازال يهز القلوب. 101 سنة من العشق، من ال virage، من الليالي الكبيرة، من دموع الفرحة والحسرة. 101 سنة والنجم مش مجرد جمعية، النجم حياة كاملة. من 11 ماي 1925 بدأت الحكاية من سوسة وانتشرت في كل بقاع العالم. أجيال كبرت على حب l'Étoile، أجيال تعلمت اللي l'Étoile مش ديما انتصارات، أما ديما كرامة، ديما انتماء، ديما وفاء. قداش من صغير لبس المريول وهو يحلم باش يكون بطل، قداش من راجل كبير مازال يحكي على ايام المجد ودمعته في عينيه. النجم عطاه الفرحة، عطاه الفخر، رفع راية تونس في افريقيا والعالم، وخلى اسم النجم الساحلي يتقال بكل هيبة. اليوم مهما كانت الظروف، مهما تعبت الجمعية، يبقى الجمهور هو الروح، هو السند، وهو القوة اللي ما تطيحش. خاطر النجم كيف القوس، ساعات يتراجع للوراء، اما التراجع هذا باش يخرج السهم بقوة اكبر. وصدقوني، جمعية عمرها 101 سنة من المجد مستحيل تموت. النجم ديما يقوم، ديما يرجع، وديما يبقى كبير برجاله وجمهوره. النجم مش مجرد فريق، النجم حكاية عشق ما توفاش. كل عام والنجم الساحلية وجمهورها حية بألف خير.